أنا هي صورة يحلم بها الشاعر، يرسمها في خياله ثريا، لمسة من ريشة فنان نقشها في لوحة زيتية، ويا ما عشقه في عينيا. يلي تتأمل في شكلي، شوف القلبي، شوف العقلي، شوفني بكلي. أنا عقلي ينظر أبعد أبعد من خزرة عينيا، وأحلامي من غير حدود، أبعد من خطوة رجليا. أنا أكبر من تصويرة، أنا موجة حب كبيرة، أكبر من الكرة الأرضية، وديما التبسيم على فمي، وديما ممدودة يديا. أنا هي المرأة التونسية، ياسمينة في سيدي بوسعيد، ولا نخلة جريدية، زيتونة في بر الساحل، ولا حنة جبسية، شجرة خضرة في الجبال تحركها النسمة الكافية. أنا الفن وأنا السحر، أنا موجة أكبر من البحر، أنا ضحك على فم الفجر نضوي كالنجمة القطبية. أنا نسمة مليانة عطر، أنا أحلى نسمة حرية، وديما التبسيم على فمي، وديما قلبي على يديا. أنا هي المرأة التونسية، أنا الفلاحة في أرضي، بالطين نحني يديا، ونصون عزة نفسي وعرضي، يحضر عرقي يسيل مية ويروي الأرض التونسية. أنا الطيارة في الجو، والأستاذة في الكلية، والتلميذة على كرارسها سهرانة عينيها حية. نقيشة صوابعي في كسوتكم، لمسة يدي في خبزتكم، في قهوتكم، في النوار اللي في جنينتكم. أنا طبيبة تداوي الأوجاع، أنا المناضلة الحقوقية، وياما تحملت وضحيت وهزيت تونس في عينيا. أنا في عمق الحياة وعمري ما نكون هامشية. أنا هي المرأة التونسية، أنا مهما شكلي كان في جوهر روحي ألوان، ومحتاجة لنظرة إنسان يتأمل أعماقي شوية. أنا التونسية سبقت الغرب، أنا عقل وروح وقلب، ويجمعنا نفس الدرب. أنا وردة حلوة تفرحني، أنا كلمة حلوة تريحني، وحتى لو مرة تجرحني ولا ما تسألش عليا، أنا اللي نقولك سامحني ونرجع فتحت لك يديا. هيا هيا شاركني في أحلامي، حاول تمشي طريقك جنبي، لا انتي ورايا ولا قدامي. أنا حبي لك سواقي، ونحبك حساس وراقي، تقدر أفكاري وأخلاقي، دللني وتتربج بيا، وتلمس نقطة في أعماقي تخليني نحس روحي حية. أنا أكبر من تصويرة، أنا موجة حب كبيرة، أكبر من الكرة الأرضية، وديما التبسيم على فمي، وديما ممدودة يديا. أنا هي المرأة التونسية.